نتمنى الكاس يتم للبحرين، كنت نتمنى الكاس يتم للبحرين. يعني الحمد لله الخطة مثل ما كانت، ويعني احنا ماشيين على الخط الصحيح. ال race كله عن توقيت، وقت، time، متى ما تتحرك. قلت له الشوط اليوم يحتاج خطة مجرمة. فما بغينا أحد يختطف الشوط عنا. خطة السباق سر اليوم؟ لا، ما في سر. ما في أسرار. لا، ما في أسرار. Let's see now. Global Giant right down the outside for Frankie Dettori, but Cincy is clear inside the final 200. Bangkok, fourth line, Global. من نكون بدون هوية نتمسك فيها وما نتركها لو شنو كانت العواقب والظروف؟ شنو نحس؟ مو مهم. تعرفون شلون تتحدد هويتنا؟ شلون نعرف من نكون؟ انتي شو تقولين؟ لما نسمع أو نواجه شيء ما يعجبنا. أكيد أكيد. شنو نحس؟ مو مهم. المهم شلون نتصرف تجاه فعل ضايقنا. والله صعبة. وقتها بنعرف من احنا ومن نكون. جاي تسألين. أنا أسأل اللي أنا أشوفه صح. أنا أقول بالعكس يعني. وما عندي مشكلة إني أواجه أي رد. أنت سألتيني العام الماضي سؤال، قلتي لي ومو كل شيء أقوله حله إنه يكون موضع رفض. ما حد يبيك تحاكين. في كل مرة أحب أقول لكم شنو أحس. لا لا لا، لا تقولين لي رجاء. لكن اليوم غير. استانست اليوم. اليوم يوم للبحرين. لو من يكون يعني الله هداه. لا، ما في سر. الحين عرفتي من؟ شفت شيء؟ وانتي قلتي لي لا. دعوة. اليوم ترى طويل وكلنا ننتظر الساعة 4 كاس البحرين الدولي الشوط الأخير، بس بعد أشواط اليوم ترى غير. ليش تشوفون الشوط؟ اشوف الشوط طويسان، انا ما هالشوط ما اشوف الا طويسان. وقلت ما تشوف إلا طويسان مو بس لأنه مرشح أول، لأنه فاز على كحيلان عافص 1675 في نفس المسافة. يعني سؤالي هالشوط شكله لازم يكون من اضعف واحد اليوم؟ ما كلهم بخير طيبه، يعني صقلاوي زين، حمداني زين، كروش زين، ابي اضعف واحد. ما في اضعف. لازم في اضعف. كلهم راكضين ذي مع في شوط واحد مع بعض صافين يعني كلهم. لو جيتي حق الحمداني صاف، لو جيتي الصقلاوي صاف. والله انا ما اشوف اضعف، كلهم لهم chance. انا اقول اضعف واحد الصقلاوي 1772 يوسف البوعينين. يمكن يكون اضعف واحد، يمكن لانه مو مسابق اول سباق له، يمكن. بس طويسان ايش بيسوي اليوم من عقب ذاك السباق؟ غلبهم يعني. الحين انت ما تدرين وش بيسوي يعني. اقول بيسوي نفس اللي سواه. عاد الحين جاي تسالين. يمكن طويسان على اخر المستوى. يمكن؟ ايه. ليش يمكن؟ العام الحمداني مالي غالبه، الصقلاوي غالبه. العام. ايه العام. بس انت وياي طويسان ها؟ Set, and that's it, they're away. Racing from the 1200 metres then, the field going on for the first race of the afternoon. Quite a good start by El Mlalesh, who's just about the first to show. Al Hamdani is also prominent towards the outside. El Crush is not too far away. Juwaysan fourth place early on and last of the five runners in the early parts of the field. Just dropping in El Saklawi, but he is trying to make a bit of ground as they race right over into the far turn. And as they do so, the leader is El Molesh in front here by about three parts of a length. El Saklawi, El Hamdani and El Crush in the green colours right around the outside. He's going to be four deep into the home straight. Juwaysan with the white noseband tucked in behind them, and they're coming into the home run in the Bahrain Economic Development Board Cup. And it is Al Marlesh on the far side, Al Crush on the outside. Between them, the Greys Al Hamdani, Al Saklawi, and now being switched out is Chuwei San by Abdullah Faisal to challenge right down the middle of the course. They're racing on towards the final 200, and Chuwei San has come through to pick it up from Al Saklawi, Al Hamdani, then Al Crush and Al Mlalesh on the far side. Chuwei San racing into the lead, going on by over a length. Al Saklawi trying to stick with him, these two drawing clear. Chuwei San's in front. Al Saklawi trying to raise another effort on the far side, but Chuwei San will win the opener half a length, beat Al Saklawi. They were clear of El Mlalesh in third, Al Hamdani was fourth, and Al Crush was last. عودة موفقة والقطار أول. الحمد لله. هذا كان يقول كل شيء كان على الصلاح وكان كل تأخيره فيها خيرة. صار الحمد لله عودة ومن أول رايد فوز. قلت لكم أنا ما أشوف أحد في هالشوط غير طويسان، بس لحظة، أنتوا شفتوا إيش صار؟ كنت بطوف من فتحة بين حسين مكي وبين فتحة. من عقب هالشوط شنو الشيء اللي اقتنعت فيه؟ طلع البيت من بوزه يقول الجو كيف حمداني؟ ايه صار على برد قام عفس، يقول وايد البيت صار برا، طلع من شيطان بوزه. الحمداني. نشوف ان شاء الله شو يصير. بس على كلامه. بس الصقلاوي صراحة يعني قلنا عنه أضعف واحد، طلع ثاني أحسن واحد. بالعكس الصقلاوي كان حاط عليه أمل المدرب يوسف، بس صح كلام كان يتوقع ان حمداني يغلب، بس بعد على الصقلاوي حاط امل، بس اللهم ال advantage اللي احتاجك تحصل ان ذاك مسابق والخيل اللي وياك كلهم مسابقين، اللهم ان حصاني مو مسابق للحين. انا كنت تمنيت انه رايح سباق قبل، بعد هذا الحصان بعد راح تشوف السباق الجاي بعد بيكون له اسم. الصقلاوي حصان زين يعني ترجعين حق سباقاته رابع اول. كلامي قبل الشوط. ما بتحطينه الحين؟ لا لا حطيه، خلنا ما احطه بس عقب اقول اسحب كلامي. ولأن شوط العربيات هو الشوط الوحيد اللي بشوف فيه يوسف طاهر الحين، ما أعرف أقول لك المثل الحين ولا ما أقول لك؟ على الهوش أي وقت تبي تقول المثل. يقول لك المثل يا يوسف طاهر. بس غيرت رأيي، ما بكم تسمعونه الحين. أظن بي وقت قريب. الله يسلمك. أرشح رماني. ورماني مرشح أول إيه، وفي ناس بيرشحونه أكيد، بس بعد مع صهيل مرشحة ثانية وصدارة مرشحة ثالثة، والثنتين يدربهم جيمس وغيرهم 5 آخرين، ومسافة الشوط بتكون 1200. يعني أعتقد عرفتوا من لازم أول واحد ينسأل. محمد سعيد ما عرفنا لك صراحة عن رماني. أنت قول شنو أبي أقول بدون ما أقول. ما تعرف شنو أبي أقول؟ قلت لي رماني ما أبي أدخله في 1200، صح؟ قلت هو يبي 1600 1400. شو اللي غير رايك؟ وين الاشواط؟ ها؟ وين الاشواط؟ وين الاشواط ال 1400 وال 1600 اللي يقدر يدخل فيها؟ اكو قعدوا معاكم ذاك اليوم ما قلتوا لهم تبون اشواط كذي؟ بس ما بيغيرون شيء الحين على كلام الموسم الجاي. أعرف في ناس ما عندها مشكلة حتى أن رماني يكون في هالمسافة، لا ممكن يكون خطير فيها بعد، بس يمكن يواجه يعني صعوبة، يعني يمكن تكون الفرس صهيل تتغلب عليه، تكون ان هي مسافتها. خلي في بالك ان ال 1200 الكسرة غير عن 1200 السيدة. Okay؟ هاي الفرق الوحيد يعني، فيمكن يكون في صالحه. اتوقع ان صهيل الاقرب له. والله اذا فازت صهيل مو مفاجأة، بس اذا بتكون مفاجأة من جدايا. لا ما اقدر، مبتدئات لحين. لا مبتدئات اول مرة يركب. Okay، بس انت لك حركات تفاجئنا ساعات. لا ما تقول. And that's it, they're away. A little bit slow to begin with the Fawzi Nas pair. Breathtaking was slowish, Jadiel wasn't much better. And the old man of the party, Cape Crusader, also lacking a bit of early toe. Going forward was Sahil down towards the inside, and also right up there as well is Sadara. In third place is Batmobile. A little bit wider out on the course is Ramani as they head into that far turn. And the one who takes them along here is Sahil. Sahil's in front and leading by a length and a half, with Sadara not too far away. They're being followed in third place by Batmobile, who's towards the inside. Out deeper being ridden along is Ramani. Breathtaking trying to make ground from Jadiel. They've kicked away then. In behind those is Yaoud, and Cape Crusaders last of all. Down the home straight, it's Sahil over on the far side. In the centre is Sadara. Ramani still trying to get on terms. Breathtaking out towards the middle of the course, followed by Jadiel and Batmobile, and they're clear. 200 to go. And the leader is Sahil and Abdullah Faisal out in front, and it's a widening lead. Jadiel putting in a spirited late effort over on the far side, and they're followed through behind by Sadara, but Sahil is clear, and Sahil, Abdullah Faisal has won the first two. Jadiel up for second. Third across the line was Sadara, and they were followed by Breathtaking, Ramani, Cape Crusader. Further back was Yaoud. بس ما قلت لك في البداية هي أفضل فرس، يعني أسرع فرس حق مسافات قصيرة حاليا في البحرين. Now I can say I'm back. Welcome back. صهيل ما عطت مجال لأحد إنه ينافسها، start to finish مثل عادتها، بس هالمرة في 1200 متر بعد. بالضبط، لأن احنا تعودنا أن نشوفها في 1000، فجيمي حاب يجربها لأن ما بتحصل كل شوط 1000، فجربها والحمد لله كنا واثقين يعني قبل الشوط، بس أتوقع لما فاز راح على كيفه، اليوم ما قدر يسوي شيء، فأعتقد هاي سبب الخسارة. يمكن ويمكن بعد. هالسنة تطورت، يعني المدرب جيمس طورها يركضها ال 1200، غير شغلها على أساس إنها تركض ال 1200. Not many races. تتوقع الشوط راح يكون بين وسيلة وشواش؟ يمكن لأنهم المرشحين في هالشوط، بس بعد معاهم أليخاندرو و15 غير. وسيلة بتفوز ولا لا؟ والله هو أول سباق لها، بس يعني يفترض شواش غالب فاز بافتتاح نفس المسافة ونفس الخيل، إذا ما تأثر من الوزن هو المفروض إنه يفوز. بس وسيلة مرشحة أولى و KHK، نبي نشوف أول فوز حق KHK اليوم. بس غير وسيلة، أليخاندرو ما نقدر نخليه على صوب، وأول مرة مع أندري إتزيني وألين والعاديات أكيد ناويين على الفوز في هاليوم. بس بعد يعني تشوفوا ما شاء الله الخيل وايد. نبي وسيلة تفوز حق شيخ خالد يستانس وشيخ رعي يستانس وإحنا نستانس. And that's it, they're away, racing over 1,600 metres then. Naval Alliance was very slow out of the starting stalls and Qatar wasn't much better. Going forward in the early strides is Alejandro. Down there on the inside, High Beam also, and towards the middle of the course, Najim is going forward. And it's Najim who takes it up then, leading up from in second place over towards the inside, Qatar. They're being followed in third towards the outer by Garra. Royal Blues deep on the course as well. Tucked in behind them is Old Blue Eyes, racing in company there with Affluent. We won it 6 times. Just tucked in down on the inside, a bit short of room, is Wasila in the black and yellow colours, racing next to Thibar. They read wider out, deepest of all to Affluent at the moment. Shawash is right back in the ruck at this stage with Ramia. Also out towards the rear of the field at this point is Ra'ed. As they turn the corner, Qatar is just about towards the back of the field, and so too is Rawaed as well. So they're on the turn already and past halfway. Nibras, Alejandro and Garra the 1, 2, 3. Royal Blue just behind them. So too at this stage is Raed, and Nibras not far away. Tucked away on the inside, trying to pick up his Old Blue Eyes on debut as they race on already towards the final 300 metres. And it's Alejandro who kicks for home, goes on from Garra in second. Nibras weakening. Running on is Wasila into fourth place, down the middle of the course, trying to pick up from the rear of the field, and doing so strongly is Shawash as well. Alejandro on the far side from Wasila. Shawash in third, running on. Alejandro 2 to 3 lengths clear from Wasila, who's closing all the way to the line, but it is going to be Alejandro. Alejandro held on from Wasila. Shawash, Ramia ran on to be fourth, and they were followed by High Beam, Raed, and then came Nibras. خطير أليخاندرو، ها؟ صح؟ من ذيك السنة يعني باين إنه بنشوف هاللون منه. بس وسيلة بعد ما شاء الله زينة. الحين شو بيقول لك شيخ خالد عن وسيلة؟ لا لا مستانس. مستانس؟ اركض ويا حسن هي. اي صح؟ تبي 2000 هي تلعب المسافة. وسيلة بعد نعطيها شوي ممكن تغلب أليخاندرو. هو مقياس حق وسيلة اي. بس أليخاندرو ادى اداء ممكن عنده افضل بعد لما يجي حصان فايت يمكن يتغير بعد يتطور اكثر. بس انا كشخصيا ويخصني هذا الشيء يعني ما يخص حد ثاني، يعني احس وسيلة بتكون افضل. بس الحين احنا من مساعة نقول أليخاندرو ووسيلة، أليخاندرو ووسيلة، بس شواش وين؟ وين؟ كل مكان. أينما تواجدتم أنا بحييكم مشاهدينا الكرام من لا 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 تقولين لي رجاء. لا لا ما تخوفني، لا لا ما تخوفني. I think it's a very competitive field. من كفو في هالشوط أكثر؟ كلهم إن شاء الله لهم فرصة جيدة. خلنا أكمل. بخلي هشام يكمل، بس انتو بعد تشوفوا الأسماء، صدق الشوط يحير. وفي خيل نبي نشوفها شنو ممكن تأدي، بس ما أقدر ما أشوف سامي سلوم وما أروح له. وين الشيخ داي عنك؟ ما ادري والله، المفروض هنا. ليش ما بواقف وياك؟ شكله مطمن من العقير. شلون؟ اقول شكله مطمن من العقير. ليش مطمن من العقير؟ ان شاء الله العقير اول مرة 1006. ايه اول مرة. اول مرة بيروح 1006 صدق. واول وزنه زين بس لكن ما تدري. ايه يعني انا سؤالي كان ان العقير مكانه هني بين الموجودين، يعني عندك فايز، قوماتي، ديزرت لايون، ما ادري الصراحة. انت شو تقولين؟ اقول مكانه مو بهني. تحس بيوتشامب يعني بيكون بورت لايونز الثاني في البحرين ولا لا؟ بيبين ان شاء الله، بيبين جريء. متوقعين له شنو؟ انه هو صدق يكون بورت لايونز ثاني في البحرين؟ بورت لاينز ثاني شوي ما نقدر نقيمه من اول سباق بعد، يعني مو دائما من اول سباق الخيل تعطي. اي بس انه ما شاء الله يعني تصنيفه 97. اي صح، تصنيفه عالي، فان شاء الله هني يكون شو اسمه. بس غريب لما يعني كنت قاعدة اشوف عن بيوتشامب كان يشارك في 3200 في المسافات اللي وايد طويلة، وقالوا عقب بيخلونه يروح jump، وعقب يعني خلوه يشارك في 1400 direct غلب. He was bred for hurdle racing. هو كان breeding ماله حق انه يروح سباقات قافز. okay. شافونا في ال flat افضل. ولا تنسون بعد The Emperor Within، خصوصا عقب اخر فوز. And that's it, they're away, racing over 1,600 metres then. Macaque got a very good start towards the outside and he's going forward with Alu Care. Empiricist in the blue and white at the back of the field, a bit slowly into stride then as they go through the opening 200. And it's Alu Care who goes into the lead, pursued by Macaque towards the outside. Mushtaq races down on the rail in third. They're being followed by Cloud Drift in company there with Star Boy, the red cap, Desert Lion a little bit wider out on the course. A length and a half behind those to the Emperor Within. Fayez green and white buried away down on the rail, 2 lengths up on Beach and Baganel. Sunsprite, Empiricist behind those, and last of all at the rear of the field as they go into the far turn is Gamate. There'll be 15 lengths top to tail, and the leader is Alu Care. Swinging towards the top of the home straight, 2 lengths clear from Macaque in second place, 3 lengths in third is Mushtaq, 3 parts away Starboy on the outside, fifth place Desert Lion, Cloud Drift down on the rail, wider out on the course is the Emperor Within, then Fayez behind those, plenty to do for Beach and Baganel, Empiricist under pressure, and towards the rear of the field Sunsprite still and Gamate, down towards the final 300, and the leader now is Macaque, has headed Alu Care, running on is Mushtaq, down the middle of the course, running on as well is Starboy. These three going clear of Beach and Baganel and Cloud Drift. It is Mushtaq putting it up to Macaque inside the final 150. Mushtaq on the near side, Macaque on the far side, back in third, Beach and Baganel running on, Mushtaq on the near side, Macaque though digging in very deep, and Macaque back up for the Abdullah Faisal treble. has beaten into second place. Mushtak third was Beecham Baganel. Sun Sprite, the Emperor within Cloud Drift. They were followed. ما اقدر اقول شيء. يعني مكاك اعتقد كان ينتظر عبد الله فيصل حق يفوز. اتوقع ايه. شكرا مكاك. عارف شنو يعني مشتاق يفوز على فايز وعلى قوماتي وعلى ديزرت لايون؟ الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. تعرف شنو ولا لا؟ انا قلت لهم الحين، قلت لهم انا مرتاح، هو فايز ولا مغلوب غالب، الحمد لله ثاني photo finish. بعد ما ننسى احنا انه يعني من مع مكاك في الشوط حق نفس المدرب في اربعة صروف يعني، فما عندنا ورقة تكتيكية احنا نخسرها، الحمد لله. شلون يعني مشتاق كذي؟ الصراحة انا مو فاهمه. الحصان هذا ما شاء الله عليه كل ما ركبه عندي ثقة فيه، وحصان كنا جايين حق غلب احنا، وكان fight يعني لاخر الامتار انا وعبد الله فيصل مع الحصان مكاك، فطفت انا مكاك ورد ذاك ما شاء الله عليه مو راضي يتنازل، رد عطى kick مشى. لان مكاك عنيف ما يرضى بالهزيمة. بس خالد حاول تشرح لي شيء، يعني الحين انا اقول مشتاق تدريب ولا مشتاق هو يعني ك quality حصان؟ لان هذه الاشياء ما انت لازم تجاوبين عليها، انا ما اقدر. لا بمدح حصاني، بقول تدريب، بمدح نفسي، انت لازم تقيمين بروحك. واذا انا بقيم بقول فوزه على كل هالاسماء يختصر اي تقييم ينقال. بس اسالكم سؤال، قبل كنت دايما اقول لكم ان اسم الفريق احيانا يعطي وزن للخيل، وهذا الشيء اللي خلانا نذكر قبل السباق The Emperor Within، لأن اللي قاعدة أحسه إنهم في طور إنه يبنون لهم اسم. بس غيرهم بعد، شفتوا كلاود درافت؟ كنت أبغي أسأل عنه ترى، بس بي اللي بيسوي المقابلة. من بيسوي المقابلة؟ صور. الحين بو مبارك يطرشني لك وأنت بتطرشني حق بو مبارك؟ في إنه الصراحة بس ما ردنا بنعرف. الطارق شنو اللي ممكن يعيقه في هالشيء؟ ما أظن في شيء ممكن يعيقه اليوم، لا ننسى إنه هو بطل كاس الملك، بس اليوم أول مرة بنشوفه بشعار KHK. الخيل في هالشوط عددهم قليل، يعني لو قلنا في خطورة على الطارق يمكن تكون بس من نيوز بريكر، والموسم اللي فات بين النيوز بريكر صعب انه يقدر على الطارق، يمكن عامل الوزن، بس انا اقول بعد ان الطارق ما بيتاثر بعامل الوزن، بس اذا في 10% اعاقه من الوزن. يعني بنروح يمين، بنلف يسار، بنرجع للطارق. 100% يعني الحين شطارة مدربين، فوزي مدخل راسين كمبولينا ومدخل الطارق. الطارق بين حصان ما عنده مشكلة اذا طلع start، ياول في نص الخيل ياول ورا، كلش ما عنده اي مشكلة، حصان قوي، حصان بين quality horse، وما اعتقد في احد في هالشوط يقدر عليه. And that's it, they're away. Both Snake Eagle and Campolina were a little bit slowly into stride, but not Newsbreaker and Edinson Rodriguez, who takes the field into the first turn, leading up by about a length and a half early on at a rather moderate gallop from El Tariq towards the outside in second. Third down on the inside is Jedlard. And then we have Retort and Snake Eagle. Campolina dropped in at the rear of the field as the runners make their way down the far side, already coming towards the 1800 metre point, and the leader Newsbreaker striding out in the hands of Edinson Rodriguez by 2 lengths. El Tariq, who's racing in second position for Adri de Vries. Is in turn about 5, maybe 6 lengths clear of Jedline in third with Marcialis Jores. A length and a half to the veteran Snake Eagle. Abdullah Faisal's in fourth position, 3 parts away. Fifth is Retort and Carlos Bueno on the inside, and whipping them in Campolina. 1 length further back, Campolina for Rosie Jessup. But overall, as they race down the far side, would be about 15 lengths behind the leader with 1,200 metres to go. Her leader is Newsbreaker, tracked by El Tariq in second place. These two have got a break of 6 lengths on the field. The other 4 runners are just closing in a little. Jedlan, Snake Eagle towards his outside is half a length away. Retort is just now tracking with Campolina. Retort's on the rail, Campolina getting a squeeze from Jessup, last of the 6 runners on the crown of the bend, and it is Newsbreaker just upping the ante slightly in front. Still tracked by El Tariq, moving smoothly in second position. The break of 6 or 7 lengths to Snake Eagle, who's moving up on the outside of Jedlan. Widest of all, Campolina hooked to the outside, and Retort between runners trying to keep on, but those 4 in behind have got now just 400 metres to try and reel in. Newsbreaker on the far side, and Adri de Vries hasn't moved on El Tariq, and he sweeps by into the lead. It is El Tariq who takes it up from Newsbreaker. These two well clear then of Campolina in third, Retort in fourth, but they're well strung out behind El Tariq. In the colours here of KHK Racing for Hesham Al Haddad and Adri de Vries. El Tariq wins again. Beats Newsbreaker second, Retort close for third with Campolina. They were clear. أول فوز ال KHK، وعرف الجاي بيكون أحسن من كذي. لا، الحصان مبين، الحصان مو مستوى مثلا الانتاج المحلي، مو استصغاره في الانتاج المحلي، بس الحصان عنده quality، عنده form، يعني مو اقل من المستوى. والله قلت لك الطارق ما عنده مشكلة، ما في اي اعاقه ولا حتى 1%. الحصان طلعوا pacemaker، طلعوا الحصان وياه انه يروح challenge يتعبه، يود الحصان ورا راح قدام، ما بيتاثر عليه اي ظرف من الظروف، ما بتكون عليه اثر سلبي. الحصان quality، الحصان اقول لك لو يركب يوم مستورد يكون خطير على المستورد. تصريح يعني. ما أعرف إذا أنتم نفسي مستعجلين على الشوط الأخير، بس ما باقي شيء. المرشح الأول كونشيك المحمدية، حصان جديد، وحتى بفرزون الفيكتوريوس. يصير نقول رومان ريفر، يعني على الأقل رومان ريفر شفنا إمكانياته. كونشيك أول مرة بنشوفه هني وما عرف، وبافرزون صح على مستواه اللي شفناه وسمعناه عنه، نقدر نقول لازم هو يفوز، بس بعد أول مرة نشوفه هني حالة حال كونشيك. الأوشن ميرفي مرة واحدة على لندن لوك. لندن لوك عشان يبين مستواه الحقيقي، رجع الحصان الحقيقي. إيه الحصان قوي وغالب هذه المسافة أكثر من race، راجع في حيويته الأصلية. تعتقد يعني؟ الحين ال race إن شاء الله. Metres and away they go. Samoon was a little bit tardy and Tulip Fever next door wasn't much better. Away well London Look with the blue headgear in the centre, over to the far side Roman River, and Don Armado's not too far away. Buffer Zone just tucking in behind them. Ayaf on the extreme right in the blue cap. Summer Blossom outpaced early doors as they race down towards the final 600, and it is on the left Roman River. Just there in the centre Konchek with the white sleeves and cap. London Look in the green and yellow. Behind them Don Armado, Buffer Zone being shaken along, Tulip Fever in the blue right over on the far side, Summer Blossom in behind them, racing on down towards the final 200, and it's London Look, Roman River the far side, Konchek and Buffer Zone on the near side, these four across the track. Buffer Zone and Konchek. Roman River going on from London Look, and Buffer Zone on the near side of Konchek to fight it out, and it's Buffer Zone going home slightly the stronger. Buffer Zone beat Konchek. Third was Roman River, running on Summer Blossom, having been outpaced from Tulip Fever. And they were انتم ملاحظين معاي ان هذه ثالث فوز الفيكتوريوس اليوم؟ أدري تبون تعرفون عن بافر زون، بس نطروا شوي. وبقول لكم شيء، ترى كنت أبغي أسأل مساعة عن فايز والحين عن كونتشيك، بس حسين الديلمي يقول زعلان. أنا ما أعرف الصراحة على شنو زعلان، بس إذا تحليلي ما خاب أظن يقول زعلان عشان ما يطلع لقاء ونسأله عن اللي صار معاه الأسبوع اللي طاف مع خيل سمو الشيخ سلطان. ولا تسألون الحين شنو، لازم نستعد الحين ومزاجنا يكون حلو حق الشوط الأخير. خلكم متأهبين معاي. مشوار ابتدى من العام. أول سباق يعني تستضيفه مملكة البحرين، وفعلا مملكة البحرين تستاهل. Speechless. اي والله. النجاح الحقيقة ان احنا قارنا خيلنا مع خيل العالم. واللي وصلنا له اليوم ما هي من فراغ. أنا أقدر المجهود وأعرف إيش كثر خذ اليوم من كل شخص مسؤول. العام سموه وصلنا لطموح وحط معايير عالية للسباق، ثمارها بنشوفها اليوم. أول شيء قبل لا نبتدي نقول يعني أي شيء قول لي أنت شو أخبارك، لأن أعرف أنه من ال off season وأنتم تحضرون حق هاليوم، وهاليوم وصل. والله من شهر 7 من ال July meeting في نيوماركت بدينا الاستعدادات حق السباق الدولي، ويعني كانت رحلة ممتعة، ويعني سوينا كل اللي نقدر عليه على أساس نهيئ الظروف، أفضل الظروف للضيوف وللمشاركين، وإن شاء الله يعني الجميع يعني واثقين إنه بيكون سباق إن شاء الله ممتع. إن شاء الله. يعني الصراحة أنا لما صارت أزمة كورونا قلت السباق الدولي يعني لا ما بيصير، وما توقعت إنه صدق بيصير، وبيصير كذي. والله الكل كان يعني في البداية كنا مترددين، مو بعارفين والصورة مو بواضحة، لكن يعني جات موافقة والتوجيه ان احنا نواصل في الاستعدادات. بعد كان في شكوك على المشاركة، هل المشاركة بتكون يعني قوية، هل الناس مستعدة ان هي تشارك؟ واتوقع المشاركة فاقت توقعات الجميع. العام الماضي التداخيل الاولية كانت 64، استغفر الله، 46، والسنة 61. واللي يعني لاحظناه ان نوعية الخيل يعني فرقت بوايد من نوعية الخيل اللي كانت مشاركة العام الماضي. في مدربين وايد دخلوا خيل كانوا يفكرون ان المستوى الخيل يعني نفس العام، وتفاجئوا يوم شافوا الارقام. أكيد بيتفاجئون، أنتوا بس تشوفوا الأسماء. أنا يمكن كنت أحتاج حلقة كاملة بس حق هالسباق. ومن بين كل هالأسماء المرشحين الثلاثة هم سوفرن، بورت لايونز ولوكسلي. 10 روس من اللي جايين من بريطانيا، ال rating من 109 ل 116. عندنا 4 روس قالبين group 1. حصان كاسب الداربي الإيرلندي، ديدري بطلة معروفة كسبت في الناسو ستيكس في جودوود، لورد جليترز حصان كسب في رويال اسكوت، ديزرت انكاونتر كاسب الكنديان انترناشونال مرتين. فيعني سعيدين يعني جدا بالنتيجة هذه. المشاركة البحرينية أتوقع بتكون مشاركة قوية. بورت لايونز بطل كسب في المملكة العربية السعودية العام مع أبطال في سباق جدا قوي. جلوبال جاينت حصان أثبت وجوده في المضامير البريطانية، كسب سباقين من آخر 4 سباقات شارك فيها. أتوقع بيكون لهم كلمة في السباق، فإن شاء الله أنه يكون سباق ممتع. واللي أنا يعني صراحة يعني اللي احنا نطمح فيه ان الاسماء الكبيرة في سباق الخيل وفي رياضة سباق الخيل تشاركنا السباق. واليوم وهاي اللي صار، ايدن اوبراين، جون جوزدن، اندرو بولدينج، هذه اكبر الاسماء اللي تشارك في اكبر المحافل في جميع انحاء العالم. عرفتوا تقريبا من هي الاسماء المشاركة اليوم، وكلامنا عنها ممكن يطول. اخترتوا وانتم تختارون من ال 15 اللي بيدخلون؟ والله يعني سهلوا علينا العملية ورحنا بال rating، يعني ما صعبناها. من اعلى حصان قمنا ندعي، وطبعا في يمكن من اللي دعيناهم اظن بس راسين اللي يعني سحبوا خيلهم في الدعوة بسبب يمكن يعني دخلوا الخيل او سووا لها entry وبعدين اكتشفوا حسوا انه يعني ال field قوي او حسوا انه يمكن الارضية ما توالمهم، بس الباقي كلهم اقبلوا يعني. اي انا ارجح ذي الخيار انه حسوا ان ال field قوي. It's a really strong field and I think the authorities must be absolutely delighted with who's turned up. اي في احتمال. اي فلا يعني ان شاء الله ان احنا يعني بنسوي كل اللي نقدر عليه على اساس السباق يكون سباق قوي على الرزنامه العالمية. فال calendar صار يعني اتوقع مناسب لهم، التوقيت يعني جدا مناسب حق مثلا يناير وفبراير السعودية ونوفمبر البحرين. فاحس إيه حتى تذكر احنا العام يعني ناقشنا التوقيت. خلوا عنكم موضوع التوقيت الحين وغيره من المواضيع اللي مو وقتها الحين. الحين لازم نشوف علم البحرين وين وش ممكن يصير. وتعرفون أن فيكتوريوس في السباق بيمثل البحرين ب3، وتويلكم، بورت لايونز وسمسير، ومستحيل أطوف هالسباق بدون هاللقاء. شيخ ناصر يعني سامحنا غربلناك اتصلنا فيك، بس يعني هاي ثاني سنة ما تكون موجود وما نقدر نطوف هالسباق بدون ما نسألك. اي والله هدى، يعني الحقيقة ما ادري هي يعني بالعماله ولا القدر، يعني هذه ثاني سنة الحين اكون خارج في مهمة وطنية واتابع السباق عن بعد، ولكن يعني الحمد لله على كل حال، كل شيء منظم والفريق جاهز والطاقم التدريبي ممتاز والخطه ممتازة، يعني هذه ثقة عالية في الفريق انه ما له داعي نكون اصلا وياهم، لان مهمتهم اساسا قايمين بها وزود باذن الله. استانست سموك ان سمسير دخل السباق اليوم، يعني عطاك ثقة اكبر في الشوط. وبس عشان تكونون معاي على الخط، اللي كانوا بيمثلون البحرين 2 فقط، وتويلكم وبورت لايونز. نقدر نحسب جلوبال جاينت اسمه الشيخ عيسى، بس هو من الخيل اللي جات من بريطانيا ولحين شايل علم بريطانيا. بس بعدين تشارلي هيلز كان كان له حصان فوقه مدخل في الشوط وارسلنا له دعوه وقبلها. مع الاسف صادته يعني صار له setback في ال training، يعني اصابه وما قدر يشارك، فاتصل يتعذر. وغيره بعد واحد، وحزتها دخل كولا فورست لمحمد خالد عبد الرحيم وسمسير. والله لازم تعرفين شيء، اليوم ما يخفى عن احد شيء، يعني سمسير الحقيقة حصان جبار. يعني يعذرني بورتلاين اذا كان يسمعني بورتلاين، بس انا اشوف سمسير اقوى منه من ناحية الارقام اللي قامها بها في التدريب، لكن قلب بورتلاين اقوى منه ببعيد، لانه يوم يدخل السباق الحصان يكون حصان ثاني، يعني غير الحصان اللي نعرفه في التمارين. يعني شوف، هو يمكن بورت لاينز بيعذرك، بس جمهور بورت لاينز ما بيعذرونك. ان شاء الله بورت لاينز. والله جمهور بورت لاين لازم يعذرونا، لانه يعرفون التوقيت ويعرفون ان هذا السباق سباق يعني غالي علينا كلنا، وسباق مهم جدا وكسب سمعه عالية، يعني اللي استقطب يعني فرسان من دول العالم، ولكن يعني بعد شو نسوي؟ الوقت يعني ما يخدمنا، ما يخدم خيل البحرين، يخدم الخيل اللي تجينا من الموسم الاوروبي اكثر طبعا. بس اليوم السباق يحتاج كذي خطة مدروسة. كل هالأسماء اللي تشوفونها في منها اللي يحب المقدمة، وفي منها اللي يحب ينتظر، وفي منها اللي ما نعرف أي سرعة بالضبط اللي بتخدمه. بس ثلاثتهم من النوع اللي ينتظرون، فاليوم يعني بيتغير شيء؟ والله في يعني كذا راس اللي style هم يركضون في الأمام ويسحبون ال pace، فعلى كل حال على كل سيناريو احنا جاهزين. وتعرفون من خيل البحرين بعد يحب هالحركات؟ كولا فورست يحب يطير دائما قدام، انزين، ونعرف ان اليوم في خيل بعد بتحب انه يطير قدام، مثل سوفرن اللي الكل مرشحة. بعد بتشوف اليوم كولا فورست قدام؟ ما تقدرين تسبقين الاحداث يعني. لا انتم مقررين له شلون اليوم يعني؟ تشوفين اللي مقررين. field صعب صعب صعب. تعرفون يعني انا ممكن اثق في باقي الخيل انها تطير قدام، بس كولا فورست الصراحة اخاف عليه، دائما يحرق روحه ويتعب في الاخير. لكن يعني الجمهور اللي ينتظر علم البحرين يكون في الامام، فلازم يعرفون ان اذا فزنا لان نستاهل، واذا خسرنا ترى ما راح نخسر بسهولة، راح يعني بنعطيهم سباق وراح نعطيهم show يشرف اسم مملكة البحرين. انا اقول لك هالكلام هذا نص ساعة قبل السباق. إيه ما اتعذر ولا اتنبأ اللي حاصل، ولكن اللي اعرفه اذا فزنا الحمد لله، واذا خسرنا ما راح نخسر بالساهل. تعرف اللي مع الفرس اليابانية جدري يقولون في كاس السعودية ما كانوا يعني حاسبين حساب بورت لاينز وما كان في الحسبان، بس جايين اليوم ياخذون الثار. In Saudi, did you accept him, expecting him to beating you? No, never. But she won. He won. It's not fair because I checked the racing photo in UK. They never shown their race in Bahrain. You should negotiate with them. لا ما تخوفني. Do you think she can end it with a good win? Inshallah. ما تخوفني ابدا، ولا يخوفني حتى الحصان اللي فايز بال Irish Derby اللي هو سوفران. في خيل زينة موجودة طبعا، خيل جودولفن موجودة ممتازة، يعني اللي هو دريم كاسل. طبعا عندنا دريم كاسل هذا فاز في Group 1 في دبي، وايضا فاز في بريطانيا السنة هذه. الحصان جيد، له نتائج جيدة، ولكن مثل ما تشوفين السباق قوي، في 5 منهم ماخذات Group 1، فعلى هذا يعني الحصان ما يحب، الافضل ما يطلع في المقدمة، يكون في الوسط، وفي الجوكي عارف انه زين. انا اشوف قيمت الخيل، شفتها في تدريباتها عن بعد، وطبعا ارسلوا لنا اللقطات اللي شفناها في التواصل الاجتماعي، عجبني بانكوك. I hope he's right. You think he is? Yeah, no, well he's a very good horse. فخلينا نشوف يعني، فانا يعني انا ميولي صوب خيل جودولفن او بانكوك، ما اعرف عاد، والعلم طبعا والعلم عند الله. ومن فينا ما يبغى يسمع فوزي الحين؟ علق على اللي قاله. لا. ليش؟ بعد السباق. عقب السباق؟ قلت لكم فوزي ما يبي نجرب له اليوم، بس بقول لك يمكن عندك تعليق. لا لا لا، لا تقولين لي رجاء. خاف. ايه اذا تحبيني لا تقولين. بس ما أقدر أقول شيء بعد من بقى أو إيش بقى. تعرفون شعوري اللي مو بعارفة أسأل من ولا أنطر السباق ولا شو أسوي بالضبط، بس تعرفون أكيد ما بطوف جلوبال جاينت. He's enjoying the sunshine, as is everyone, and the equestrian facilities here. وتعرفون جلوبال جاينت من متى مختارينه ومحضرينه حق هالسباق، والكلام عليه كان وايد. هل كانت الخطة المرسومة له إيجابية ولا سلبية؟ ونقدر نتكلم وايد، بس أنا أبي أقول شيء واحد الحين بيبين إذا كان كفو حق هالسباق ولا لا. I think he could take some beating for John Gosden, who's been in scintillating form this year. He's got the best jockey in the world. من بعد ديزرت انكاونتر. So he's got all those conditions. So I know he's 8 and he's not getting any younger, but he's run very, very consistently. Certain Lad. He had a very good campaign in Dubai at Meydan, and he's had a good campaign back in England as well. He comes here in great form. It's a very good race, some very good horses, but he certainly deserves his place, and he's in great form, and we're expecting a big run. لوكسلي ولورد جليتر، ونقدر نتكلم عنهم واحد واحد، بس شو بيغير إذا السباق بينسف كل الكلام؟ مو بعشان شي، بس صج ترى سباق صعب، وأنا وأنتو نعرف هالخيل بأي مستوى. تبي من يفوز منهم؟ من؟ لا تخاف، ما حد بيزعل. لا لا لا، كلهم والله. احنا مثل ما قلت لك نتمنى الكاس يتم للبحرين، ولو من يكون يعني مو بس انا، يعني الدليل ال social media والناس كلها تتكلم يتمنون الكاس يبقى في البحرين. بس لحظة، بعد صار خاطري أعرف اللي مشاركين خايفين من؟ If you can scratch one horse from the race to win, who would you scratch? Who would you take out of the race? Oh, well, that's a tough question. توقعت بيقولون لي سوفرن بس. I think probably Global Giant. I think his You want to take him out his of the rating race? was improving a good deal in Britain this year. So yeah, he'd be the most likely winner, I think. تبون نشوف الشوط صح؟ بكلمك بعد الشوط إن شاء الله. باذن الله. يلا. موفقين موفقين ان شاء الله. إن شاء الله، مع زين. السلامة. هدى، خلينا قولي. نتعذر من الحين، اقول انا فزت ترى ثلاث اشواط وخلاص نكتفي. لا لا لا. نبي الرابع، نبي الرابع. نبي الرابع. مسافة 2000 متر ينطلق بهذه الصورة الرائعة جدا بمشاركة 14 جوادا، يتقدمهم كولا فورس بشعار السيد محمد خالد عبد الرحيم بهذا الشعار في المقدمة، بجواره مباشرة على ما يبدو لي أيضا سمسير بصورة ولا أروع بشعار فيكتوريوس، من خلفه مباشرة أيضا ممثل جودلفن، بل هذا أيضا قدوم كما شاهدنا من أي بانكوك بقيادة سيلفستر دي سوزا، بجوار من لدينا بجوار فرانكي ديتوري الذي يقود جلوبال جاينت، جلوبال جاينت بشعار الشيخ عيسى بن سلمان. وبالتالي بالفعل هكذا تسير الأمور على مستوى الكأس الغالية، كأس البحرين الدولية لمسافة 2000 متر متابعينا الكرام. ولدينا كذلك ريان مور بقيادة السفرين بإشراف إيدن أوبراين، وبهكذا أمور تسير. لدينا بورت ليونز، لدينا لوكيسلي ممثل جودلفن، لدينا أسماء كبيرة هنا مع المنعطف الأول، هنا مع هذا السير الكبير، هنا ما زال كولافورت في المقدمة، ولكن بجوار من؟ بجوار شعار فيكتوريوس، النجمة الحمراء، الموجة الحمراء. نعم فيكتوريوس أينما تواجد هذا الشعار بإشراف فوزي ناس، شعار من نار، شعار كبير خطير مدوي مثير بشعار سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة. نعم بهكذا صورة، بهكذا أمور في المقدمة. لدينا فيكتوريوس، سمسير. هو يسير، هو يطير، هو بهذا الارتفاع والاندفاع مع قدوم الفرانكي ديتوري. جلوبال جاينت قادم قادم، ولكن اصرار من سمسير مع هكذا قدوم ريان مور، وايضا لدينا فرانكي ديتوري، ولكن الانتصار لوين؟ لفيكتوريوس، للموجة الحمراء، للنجمة الحمراء، أحمرهم أخطرهم، دن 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 في اللقطة الماضية بكل جنون بكل فنون، هو بطل كأس البحرين الدولية، هذا الشعار الكبير الخطير. أنا قلت لك نص ساعة قبل الانطلاقة، قلت لك أن سمسير أقوى من بورت لاين. بس الوحيد اللي كان يفرق ان بورت لاين في السباق هو يعني قلبه اقوى، فهو اليوم بورت لاين جاهز عقب هذا السباق. سمسير يانا جاهز من ايرلندا واثبت في التمارين وادى اداء الحقيقة اداء ابطال وما خيب ظنه، مو بسمسير ولكنه ما خيب ظنه فيكتوريوس، ما خيب ظنه فوزي. سمسير كان شايل روحه. لا سمسير بس راح ال pace، سوى ال pace واصل يعني ما شاء الله عليه واصل. بس طبعا خطنا كان يعني اقعد من المتقدمين لان ندري ان كولا فارس بيطلع قدام. ما توقعت صراحة سمسير، توقعت الحصان الازرق صح؟ ديفيد اوميرا، يعني طريقه اللي سواها ابو عبد الله وما شاء الله يعني طلع وكمل الحمد لله. انا يعني قاعدة افكر ان هالسنة من اللي من خيل فيكتوريوس بيغربل الكل. الحين عرفتي من؟ يعني الشيخ ناصر ايش صار في السباق؟ عرفت؟ انا ترى ما استوعبت اللي صار، العام صار نفس السيناريو لكن في اخر شيء الخيل قدرت تتلحق، بس ان سمسير يطلع وعقب ولا واحد من الخيل الموجودة، وانت تعرف من الاسامي اللي موجودة اليوم في السباق، ما يقدرون يلحقون؟ صحيح الانظار ما كانت على سمسير، كل واحد قاعد يطالع الثاني، وهذا شيء خدمنا احنا. يوم يكون في حصان قوي ولكنه مو بطل معروف. صح. يعني الاداء اللي اداه اليوم جدا جدا ممتاز حسب الخطة المطلوبة، قلنا له روح راس، خلك يا بورتلاين في الخلف يعني في النص مع المجموعة، وبعدين يا ويت ويلكم اقعد اخر حصان. يعني كانت خطتنا لان عندي الكثرة اليوم في الشوط، فلازم ان انا اسوي الخطة واتحكم في يعني مجريات السباق. الحمد لله عندنا حصان خالد عبد الرحيم سحب ال pace، خدمنا هذا ازيد، ولا كانت الخطة ان سمسير هو اللي يروح راس. صح. فهذا الشيء ساعدت حصاني انه يروح هال extra متر اللي كنا احنا محتاجينه. انطروا تاخروا. ال race كله عن التوقيت. بالضبط، هالنوع من السباقات صدق يعتمد على توقيت، يعني انتم تشوفوا في اخر لحظة ايش صار. A little bit far back and Lee Newman on the winner gave that horse a brilliant ride and just, you know, couldn't catch him late on, but congratulations to the winners. All the jockeys trying their best and you know, we're trying, keep trying and next time hopefully we can win. بس بالنسبة حق ديدري ما في مرة ثانية بعد. It's a very good place for her to end her career. It's gonna be the last country to visit, but I think one of the best hospitality. وتعرفون هذه اللحظة اللي طلع فيها جلوبال جاينت ايش كثر توقف القلب. I feel bad about the Global Giant because, you know, he was campaigning just for this race. Yeah, exactly. We lined him up to race. He came in fresh and well, and he's run a great race, to be honest with him. But it would have been, yeah, it's just a shame he didn't quite get there. فسموك العام قلت لي هالسنة بنشوف الخيل اللي يعني تضرب بورت لاينز حتى. وانت قلتي لي لا، يعني شلون ترضى عليه؟ لكن انا قلت لك شيء، قلت لك بجيب الخيل اللي تضرب بورت لاين. والمنصه بتكون صعبة. فيعني الحمد لله الخطة مثل ما كانت، ويعني احنا ماشيين على الخط الصحيح. وخليني بس انتهز الفرصة اهني نادي راشد على التنظيم الممتاز والسمعة اللي كسبنا هذا الشوط، ونتمنى ان شاء الله يعني نسخه ثالثة بعد ناجحة مثل هذه. بس لحين تحسون في شيء ناقص صح؟ لحين نبي نسمع تحليل، نبي نشوف شلون سوفرن ما حسبها صح والباقيين بعد. بس دعوة ما حد بقى، اللون هاي اللي سواه فيهم سمسير خلى الكل يمشي. نبي نلحق نسأل سؤال سؤالين. يلا مبروك للبحرين. قلت لكم في شيء ناقص صح؟ الحين بس يكتمل الفوز. الحين عدل. سمسير صح يعني فاز العام في كرنفال دبي بس كان سباق handicap، okay؟ هاي الشيء يخليني اقول او حتى احس انه يعني، وانا فعلا ما اجاملك يعني لما اقول هاي الكلام، بس صدق سموك تعرف تطلع احسن ما في الخيل. هذه توافيق من الله. يعني الواحد اللي يشوف الحصان عند مالك آخر في دولة ثانية ويعرف أن هذا الحصان هو اللي بيب الفوز، وراعيه اللي يملك الحصان ما يدري بهالشيء والكنز اللي عنده، أعتقد تحتاج إلى تكامل في نظرة وفي الشور وفي الفريق الطيب. فسمسير خبر أول ما شريت الحصان خبر جلالة الملك، لأن مالك الحصان صديق لجلالة الملك الآغا خان، وهو صديق قديم لجلالة الملك. فيوم قلت له ترى بشرك خذنا حصان طيب من عند الآغا خان، وهذا الحصان لليوم الدولي. فسبقت الأحداث يعني بكم شهر، ولكنه يعني ظنه كان في مكانه أن الحصان حصان quality، وفي التمرين كان ممتاز، بس ما توقعنا الحقيقة أنه يكون top quality. احنا قلنا بيكون جزء من الفريق اللي ساعدنا ان نأدي المهمة. الحقيقة انه يعني توقعنا انه هو يفوز، احنا قلنا هو اقوى من بورت لاين. تذكرين قلت لك هالكلام وندري بهالكلام، والفارس اللي يركب الحصان ويدربه يقول هو اقوى، ولكن اللي فرق ان هذا اول سنة يجي البحرين، فكان العامل انه هل هو بيتعود، هل هو بيتأقلم بسرعة او لا. يعني الحمد لله على كل حال الله وفقنا على مسعانا اللي احنا سعيناه. بس سيناريو السباق كان محسوب بالملي. بالملي مثل ما انا شرحت لك يعني، واللي سويناه انه يعني لو جزء من الثانية غلطنا كان خسرنا السباق بشكل يعني فظيع، ولكن يعني الخطة مشت من احسن ما يكون. الخطة كان فيها ذكاء متكامل، سواء كان في الاداء، في وضع الجوكيه، في توزيعة الخيل وتدريبها. فأنا كنت عارف وأقول حق الشباب اللي معاي يتابعون السباق أن هذه الخطة اللي بتصير كان عدة أيام، والليلة اللي قبل كنت مع الملك قلت له في حصان بفاجئ فيه الناس، بسوي فيه شيء ما حد يتوقعه، وأتمنى أنهم ينظرون حق بعضهم البعض ورا ويخلونه في حاله. جلالة الملك سمع السيناريو ليلة قبل السباق. يعني تعرف هو كان فعلا من يعني اخر الخيارات، يعني انا بس كنت قاعدة افكر انه لو سمسير ما دخل كان في سيناريو مختلف يخلي بورت لاينز يفوز. بورت لاين من الخيل اللي يحتاج ركض. يعني لاحظتوا اخر كذا متر خف شوي الحصان بسبب قل لياقه، وهو الحصان الوحيد من بد الخيل هذه كلها اللي من الموسم المحلي وما اشتغل الصيف كله، هو اشتغل فقط لهذا السباق، اول سباق له. الباقيين جايينكم من موسم كامل بما فيهم سمسير. صح. فبورت لاين الحقيقة لحد الان يبقى بطل، لان الاداء اللي اداه جبار. بالضبط، يعني وما كان بعيد من الاول. هاي اللي كنت اللي حمسني اني ابي اشوف الحين هو جاهز. يعني الفرق كان جدا بسيط، واحس انه يعني الحمد لله جمهور بورت لاينز ما زعلوا. ما زعلوا، لكن يعني المفروض كانوا يسمعون كلمتي العام، قلت بجيب شيء يضربه، يتحملون هالشيء. صح بالضبط. يصير اقول لك شيء، اقول لك شنو اللي صدق مميز في هالفوز؟ فوز بعلم البحرين، فوز مدرب بحريني، الطاقم اللي يمرن سمسير الصبح بحرينيين. صح. يعني فوز صدق بحريني. هذا طه عمرك فوز للعلم، والفريق أدى أداء يعني فوق الزين في تجهيز الحصان. الحصان ما في طيارة مع الخيل اللي من بريطانيا، الحصان خذا له كم شهر في البحرين. تجهز عندنا وتحت إشراف وتدريب فوزي. يعني مفخرة كبيرة لنا، مو فوزنا على الناس، لا ترى احنا ما نشوف هالشيء، يعني بالعكس عندنا يعني ناس مخضرمين بما فيهم على رأسهم كلهم سمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم، الكولمورز، يعني العوائل الأخرى والملاك الآخرين اللي شاركونا أكبر منا ولهم باع أطول منا في هذا المجال. ولكن هذه إثبات وجود، إثبات وجود أن مملكة البحرين تقدر اليوم تنافس سواء كان في النطاق الخارجي أو إذا استضفنا ناس نرتب سباق على مستوى عالمي يحمل سمعة عالية، وبعد عندنا خيل تقدر تفوز. فاليوم أنا أضمن لك ضمان تام، تذكري كلامي، السنة القادمة نوعية الخيل اللي بتجينا السنة الجاية بعيد أقوى من الخيل اللي جاتنا السنة، وهذا مؤشر طيب. صارت الناس تطمح حق سباق البحرين وبتجيب له مستوى قوي وما يستصغرونه، يعرفون إذا جابوا حصان مال أي كلام يصف هناك ويسبق هني، لا يبطل هناك عشان يفوز هني. صح. 4 أشواط ال Victorious في هاليوم، من ضمنهم Buffer Zone، يعني بيكون خطير. صح؟ صحيح، لأن العام ما كنت مركز على هالمسافة، مسافة ال sprint، وتوفقنا احنا ب Buffer Zone، وهذا الحصان حصان يعني اعتقد انه مستواه خارج مملكة البحرين. السعودية؟ يعني ان شاء الله بين السعودية وبين دبي يقدر يؤدي اداء طيب. دخل السباق هو جاهزيته قليلة، ثوبه مو متأقلم، مع خيل زينة وراكضة من قبل، فالحقيقة يعني بطل، واعتقد انه له باع طويل بيكون في البحرين في مسافة ال sprint. اخر شيء يعني تعرف الحين قاعدة بس يعني اعرف شنو معنى لما قلت لي المنصة بخليها صعبة جدا، الحين قاعدة اشوف. صحيح، يعني هذا يعني من منظور ثاني هو للمصلحة العامة. ابدا انا ما اطمح اني اكتسح الموسم بشكل كامل، ولكن اللي اطمح له انه يكون في دروس وعبر حق اساليب تختلف من نقوة الخيل، من التدريبات، ومن المشاركات، يتشاركون الناس وينزلون البحرين خيل تسوى للمنافسة عشان احنا نستفيد، عشان احنا لا فزنا على الاقل فزنا سباق صعب، واذا خسرنا نخسر بصعوبة. فهذا المستوى راح يواصل، يعني هو العام ما كانت ضربة حظ، العام خذنا الموسم كامل ناقص الشوط الدولي، الحين الشوط الدولي من ضمن الحفيظ. هاي بس البداية. هذه بس البداية. بحريني بحريني في المقدمة، بوب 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 يا سمسر، فوزي ناس بشعار Victorious، بهذا الانطلاق، بهذا الاختراق، بهذا المرور، بهذا العمرين. هنا بالفعل تاريخ يسطر وأمجاد تستذكر هنا بمملكة البحرين الخليفة. نعم، بهكذا صورة، بهكذا أمور في المقدمة لدينا Victorious سمسير هو يسير وبهذا الارتفاع والاندفاع مع قدوم الفرانكي دي توري. Global Giant قادم قادم، ولكن إصرار من سمسير مع هكذا قدوم ريان مور، وأيضا لدينا فرانكي دي توري، ولكن الانتصار لفيكتوريوس. شاقول بس شاقول، أقول الله على Victorious ولا الله على سمسير؟ نعم، بهكذا صورة، بهكذا أمور في المقدمة لدينا Victorious سمسير ولا الله على فوزي؟ ما في هالبلد إلا ما في هالبلد. بقول صدق سمعتوا يوم قلت ما في هالبلد إلا هالولد، صدق ما في هالبلد. الحين عرفت. ولا أقول الله على فكر خلانا نشوف هالسباق الدولي. كل اليوم قدر يعني يشاركنا الفوز والنجاح للجميع. سوينا يعني كل اللي نقدر عليه، واحس انه افضل من العام. هاليوم ما ينتهي قبل ما نوقف وقفة نراجع فيها كل شيء، لأن فوز Victorious اليوم غير أنه فوز يحسب لهم، إلا أنه صار له مقياس غير. الجاية احنا بنحافظ على نفس المستوى، وابشركم بدور خيل تضرب هالخيل هذا. ابشركم ان احنا لقينا خيل افضل من هالخيل هذا، وتنزل الموسم الجاي ومهمتها تروينا ان احنا نقدر نجدد. هذه مو بتحبيط للملاك ابدا، هذا رفع للمستوى بشكل عام حق مملكة البحرين. هني احنا نحمس الناس، نحمس الملاك، ونطور رياضة سباقات الخيل في البحرين. مهمتي الآن أصعب المنصة عشان في النهاية احنا نصير في المصلحة. ما بنرضى ننزل عن هالمستوى، اللي يبي المنصة لازم يوصل هالمستوى أو أعلى بشوي. يمكن أنهم ما صدقوا هالطموح اللي أنا قلته وما شدوا حزامهم بالطريقة الصحيحة. اللي يبي المنصة السنة الجاية يجتهد أزيد. مفخرة كبيرة لنا، مو فوزنا على الناس، هذه إثبات وجود، إثبات وجود أن مملكة البحرين تقدر اليوم تنافس. يحتاج أقول بعد ولا فهمت في المختصر؟ كفاية أني أسمع. We started the Japan Cup many years ago, 20 or 30 years ago, and now we have a good quality of horses. Thank you for all supporters. I think this is only second year, but you already have a competitive horses. إيش نبي أكثر بعد؟ هذه بس البداية. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخيل. هناك من يجري في الميدان وهناك من يعزف في الميدان. اعزف يا فيكتوريوس كيفما تشاء.